هذه واحد. السلام عليكم الاخوان وتحياتي لكم واحد واحد. الدراري، شوف، غادي نهضر معكم بالقلب الخالص ونهضر معكم بالرجوله. الكلام اللي كيكون من القلب خير راه كيوصل للقلب، والحقاد خليهم، اللي بغى يهضر. القافلة تمشي والكلاب تنبح دائما. اللي ما عنده عديان راه ما ناجحش في حياته. شوف اخي، ما يبقاش فيك الحال ما عندكش فلوس، ما يبقاش فيك الحال ما لقيتيش خدمه، ما يبقاش فيك الحال الا كلشي ضدك وكلشي ما باه حاملاكش وكلشي واقف لك في طريقك وكل. شوف، ما يبقاش فيك الحال. شوف، كنا في الاخر غنموتوا، كنا غنديو معنا شبر، كنا غادي نودعوا، ما يبقى حتى واحد. سواء كنتي ملياردير، عندك فيلا، عندك appartement، عندك كل شيء، ما يغركش المظاهر، ما يغركش طوموبيل كذا. حنا راه ما كناش كنطوي حنا فلوس حمام ما كناش كنلقاهم. قسما بربي الكعبه، فلوس الحلاق ما كناش كنلقاوهم، ما كناش كنلقاو ثمن. مقاتلين في الحياة باش نلبسوا، باش نخرجوا، باش ندوروا، باش كذا. ما كناش كنتصرطوا البنادم، ما نخلوش يخلص علينا قهوه، ما نخلوش يخلص علينا شحال من حاجه، فهمتيني؟ النفس ديالنا مقوده، وديما اللي كتكون نفسه مقوده هو اللي كيجيبها في راسو المسكين. ولكن هذا الشيء خصك تعرف واحد القضيه: امن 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 ان الله عز وجل خلقك وغيعطيك رزقك، مسالة وقت. ملي تشوف شي واحد دار لاباس وكذا ما تحسدوش، قول الله يسهل عليه. قول حتى حاجة واحده، دعوه واحده، قول يا ربي اللي عطيتي يعطيني، يا ربي كيما عطيتي يعطيني، بحال هكا، فهمتيني؟ عاند وما تحسدش، وربي غادي يوفقك وغادي يوصلك لاي هدف، فهمتيني؟ ما عمرك ما تحقد على راسك، ما عمرك ما تقول ما عرفت مال هاد الحياة ضدي، ما عرفت علاش انا ما عطيتينيش، علاش هذاك وعلاش. عمرك تحط راسك في هذه المواقف. مسالة وقت وربي غادي يعطيك. ولكن شوف، خدم بالعقل، خدم بالمنطق، وكون مرضي الوالدين، وما تعداش وما تاديش وما تهضرش في الناس وما تحقدش وما تحسدش، باش يكونوا فيك الصفات. شوف، راه واخا عاوتاني يكونوا فيك الصفات كاملين، تقول علاش انا فيا الصفات وربي ما عطاني؟ لا، ربي كيمتحنك في الحياه، ولكن واحد النهار غتجي واحد وقيته بالضبط غيقول لك قعد الميمون ديالك. وامن بالله، اقسم لك بالله غادي يجي وقتك وغادي تامن بها وغادي توصلك فلوس وغادي تجيك فلوس كثيرة وغادي يجيك رزق. شوف، راه كاين اللي عنده ما عنده الصحة وعنده الفلوس، ياك؟ كتلقى مسكين ما كياكلش واحد الحوايج، مثلا ما يشربش l'avocat، ما ياكلش banane، ما ياكلش اللحم، ما ياكلش الدجاج، ما ياكلش الحوت. حرموا الله من هذوك الشيء، ورغم ذلك كيامن بالله وكي بخير وعلى خير. خاصك انت تامن بالله، واحد الوقيته غتجي غتقلع فيها. غير دير هادشي اللي قلت لك، والله حتى غتجي واحد الوقيته غتقلع فيها. راه ما يمكنش اصاحبي، راه ربي كيخلق من الملا وكيعطي الله رزقه. راه ربي قال لك راه ان الله يرزقكم مثل ما يرزق الطير في السماء، كيف تخاف الفقر وانا خزائني ملآنة، لا تسالني رزق غد كما اني لم اسالك عمل غد، ان الله يرزقكم مثل ما يرزق الطير في السماء. امنوا بالله وتجيقتك في الله، غير ما تخرجش على السطر، ما تاديش، ما تظلمش، ما تعداش، ما تاكلش ديال الناس، ما تشد الزور. والله العظيم تبقى غادي واحد الطريق زوينة وتكون مرضي الوالدين، وحق الله العظيم غادي يجي واحد النهار وغادي تاخذ رزقك وغادي تولي تقول انا راه دوزت ودوزت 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 واحد المرحلة خايبة وكذا، وهذاك الشيء غيبقى كانه مجرد حلم، مجرد ان دوزتي واحد الوقيته ولا بها. حيت الانسان الكرش راه كتقرب الجوع، راه واخا تعطيها مليار ديال الماكلة الغد ليه غتدخل الطواليت غتخرج فيك الجوع، فهمتي شنو نقول لك؟ لهذا خدم عقلك والله تغزر، وتحياتي لكم.